السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة. معكم جعفر العراقي. شرحي لهذا اليوم عن معرفة أي رقم هاتف حول العالم باستخدام موقع Truecaller بدون استخدام أي تطبيق. مجرد أن أدخل الموقع، بعدها أسوي تسجيل للموقع عن طريق الجيميل أو الفيسبوك، وراها أقوم بإدخال الرقم. هسه راح أسوي بحث عن الرقم. مثل ما جاي تشوفون هنا، بعد ما سويت search اعطاني صورة صاحب الرقم والرقم واسمه وايميله وايضا الموقع او الحساب عنده على الفيسبوك او التويتر او غيرها، وايضا انطاني موقع السكن اله. لهنا انتهى شرحي لهذا اليوم. اذا كان عندك اي سؤال او استفسار تقدر تراسلني. تحياتي لكم، جعفر العراقي.